طريق العيون بين طرفايا وأخف النير. شوف فين وصل البحر. بارك الله عارف تخرج عنا. عندك الخط اللي جاي بين الطريق بين طرفايا والعيون. البحر طلع. سير في الوسط سير في الوسط سير في الوسط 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 سير في الوسط الوسط. الطوموبيلات راه ما يقدروش يدوزو في هاد. شوف تبارك الله شوف تبارك الله.